أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا سمدا حيا قيوما دائما أبدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحم على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وحسن أولئك رفيقا. الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك غافر الخطيئات ومبدل السيئات حسنات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم اغفر له اللهم اغفر لنا وله. اللهم احشره مع من يتولاه ويحبه وأبعده ممن يتبرأ منه ويبغضه. اللهم ألحقه بنبيك وأره بينه وبينه وارحمنا إذا توفيتنا يا إله العالمين. اللهم اجعل روحه في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين واجعله من رفقاء محمد وآله الطاهرين. وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر. الله أكبر. رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. رحم الله من قرأ فاتحة مع الصلوات.